السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة La Bureautique avec ضحى. اليوم جبت لكم فرصة ذهبية، خصوصا للناس اللي عندهم شغف بالموضة، تصميم الازياء، الخياطة والفصالة. تخيلي معايا تتعلمي هادشي كامل بالمجان وكتخرجي بدبلوم معترف به. باش تعرفي فين وكيفاش تبعي معايا الفيديو للاخير. اولا كتوضيح، بزاف ديال الناس كيخلطوا بين تصميم الازياء والفصاله والخياطه، وفعلا هاد المجالات متداخلة، ولكن خاص نفرقوا ان تصميم الازياء هو مجال كيبدا من الفكرة، الرسم، اختيار الاثواب، الالوان والتفصيل اللي غيكون في الموديل. باختصار هو الابتكار والابداع. الفصاله والخياطه هما اللي كيجسدوا التصميم على ارض الواقع، كيفاش نفصلوا، نقطعوا الثوب، نخيطوه ونصاوبوا الموديل بطريقة احترافية. يعني ان التصميم يساوي الخيال والابداع، والفصاله والخياطه هو التطبيق والتنفيذ. غنبداو بالمركز اللي سبق وهضرت عليه، هو مركز التكوين وتقويه قدرات الشباب تابع للتعاون الوطني. المركز كيقدم تكوينات بواجب شهري اللي هو بواحد الثمن رمزي. اما بالنسبة لشعبة الفصاله والخياطه فهي بالمجان. كتكون الدورة التكوينيه على مراحل، كيبداو في التدريب على آلة الخياطة وآلة السورجي. من بعد ما كتدخلي للتكوين كتولي تعلمي بزاف ديال المهارات، كيفاش تاخدي المقاسات، رسم ال patronage اللي هو مرحلة اساسية في الفصاله، كيفاش تصاوبي la jupe، chemise، ال pantalon و la robe. وكيف سبق وذكرت ان المركز جميع الدورات التكوينيه اللي فيه المدة ديالها هي 9 شهور، والدبلوم ديالهم معترف به من طرف الدولة. باش حتى نتوما تستافدوا وتسجلوا خاص تمشيو مباشرة للمركز. التسجيل كيكون ابتداء من شهر 9. فهذه ماشي غير فرصة تتعلمي فيها، هذه فرصة تبداي مشروع حياتك. كاينين بنات تخرجوا من هاد التكوينات ولاو كيديروا تصاميمهم الخاصة، فتحوا صفحات في الانستغرام او حتى بوتيك، علاش لا. وهذا هو الهدف، جربي وتعلمي وكوني ديما كتطوري من راسك. بغيت نوضح لكم حاجة مهمة، الفصاله والخياطه راه مكون اساسي ومهم في تكوين مصمم او مصممه الازياء، ولكن التصميم ماشي غير خياطة وفصاله. كاين رسم اللي ممكن تطوري مهاراتك فيه، كاينين فيديوهات وموارد كثيرة في اليوتيوب تقدروا تتعلموا منها مجانا. ايضا تقدري تبداي تتفرجي في دروس في اليوتيوب، تعلمي كيفاش ترسمي المانكان، كيفاش تختاري الثوب، وكيفاش تعبري على الابداع ديالك في الورق. الا جمعتي بين التكوين في المركز وبين التطوير الذاتي عبر الانترنت غادي تكون نتيجة رائعة ومرضيه. ودابا غنعرض لكم قنوات مميزة على اليوتيوب اللي غتقدم لكم محتوى تعليمي في مجال تصميم الازياء، الرسم، الخياطة والفصاله. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو المعلومة مع الناس المهتمين، وما تنساوش تخليو لي تعليقاتكم اللي كتحفزني نعطي المزيد. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.